ال recette نتاع اليوم recette زمنية وكاسحه، وانا ما كنتش مختص فيها الى ان استعنت بصديق. طلبته في التليفون وقلت له تعطيني نفس ال recette نتاع المقرونه اللي ذقتها في الهواري، ويرحم والديكم ووالديه اعطانا ال recette كاملة، وهاني باش نسمعها لكم. C'est bon؟ يلا اعطيني go. يا مودي جاي يزي يزي فيه البركة، يجي يجي. طماطم الزمنية بنة تونسية.